اللهم إني رضيت بكل ما كتبته لي، فاجبر خاطري واجعل القادم في حياتي كله خير، وبشرني بما يسرني وأبعد عني ما يضرني وما يحزنني وما يسرق النوم من عيني يا رب العالمين. يا رب لا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي ولا تدعني بحسرتي ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري وتاه فكري وتحيرت في أمري، وأنت العالم سبحانك بسري وجهري.